بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، حبيبنا وشفينا وإمامنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله عدد ما كان وعدد ما يكون، وسبحان الله عدد الحركة والسكون. طيب، درسنا اليوم إخواني وهو درس على مخمس خاصة الخاصة. قبل التطرق للدرس بإذن الحي القيوم، يعني هناك كثير شيوخ منزلين على القناة بأن المخمس نتحفز على كذا، هذه الخانة لن أعطيها، هذه كذا. يا أخي، تعطي المعلومة أعطيها، مش ما تعطي، ما راضي ما تعطي، ما تنزل شيء. لو أنت يعني أيوة متفق معك في أشياء لا تعطى على الخاص ولا على العام، في أشياء لازم تبقى مكتومة عندك أنت، يعني أنت في مجالك أنت. لكن بالنسبة للمخمس يعني عادي، في المثلث عادي، في المربع عادي، في المسبع، في المتسع عادي يا أخي. طيب، قبل ما أبلش في مخمس خاصة الخاصة، بالنسبة لمخمس خاصة الخاصة هناك ثلاثة طرق. الطريقة الأولى هي تدخل بها في المخنث بسر التدخل، فيكون للروح 5 بيوت، وكذلك الجسد 5 بيوت، والنفس كذلك 5 بيوت، والدم والعقل كذلك 5 بيوت. هذه الطريقة الأولى اللي راح أشرحها الآن إن شاء الله بإذن الحي القيوم. والطريقة الثانية هي تضرب الجسد في مثلها، وتدخل بها في البيت الأعلى من المربع، في الدم، وكذلك الدم تضرب في نفسه، وكذلك الجسد تضرب في نفسه، وكذلك الروح تضرب في نفسها، وكذلك العقل يضرب في نفسه. هذه الطريقة الثانية. أما بالنسبة للطريقة الثالثة، هي التي متعلقة بسحر الكواكب والنجوم. ليش؟ لأن يكون اشتغال بشتم، حتى هذه الطرق كلها تكون فيها شتم. يعني يكون اسم الله وجبرائيل أو ميكائيل أو ويكون طالب ومطلوب، وتكون الآية يعني آية جلب، آية المحبة، آية الرأفة، آية كذا، آية الجاه، آية القبول، آية مع شتمين. لكن لو قلنا شتمين، شو يعني لنا شتمين؟ راح اشرحها هي ايضا باذن. لازم اعطيك يعني اسرار هذا المخنث قبل التبليج في الدرس. اللي لازم اعطيك يعني اسراره وخباياه حتى تفهم الدرس بتمعن. ما راح اكتب لك وابدا اخذ عصي وابقى اقول لك هنا 1 تساوي 1 والثاني 2 والثالثة كذا. والطريقة الثالثة يا إخواني، وهو أيوة نجمع مجموع الروح والنفس. هو الطريقة الثالثة، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، هو مجموع ضرب الروح في النفس، وضرب النفس في الجسد، والجسد في الدم، والخارج ندخل به فيه الوفق. هذه الطريقة الثالثة. لكن أنا أركز لك على الطريقة الأولى، والطريقة اللي ندخل بها شتمين، لأن بعض الشيوخ منزلين شتمين لكن ما كاتب شتمين. يعني الطالب الملم بهذا العلم لما يشوف شتمين يعني ما إيش معنى حرف الشين والثاء والميم؟ هذا حرف الشتمين حسابه هي 1440. يعني أنا الحين يعني أعطيك شرح قبل ما بلش في الدرس بإذن الله. 1440 هي شتمين. يعني كيف طلعت معي 1440 من شتمين؟ شتمين حسابها 360، ليس بالجمل الكبير ولا الصغير ولا المتوسط ولا شيء. شتمين هي 360، هي عدد مفاصل الإنسان. 360 هي عدد مفاصل الإنسان، أو عدد الأفلاك، أو حساب الأفلاك، أو دوران الأفلاك. نضربها في الأربعة اللي هي 4 طبائع، اللي هي النار والهواء والتراب والماء، تعطينا 1440 اللي ندخل بها في الطريقة اللي قلت لكم عليها. راح أقول بسم الله، وأتمنى نكون وضحت لكم بعض الأشياء اللي يعني بتنزل، ربما والله أعلم ينزلونها من الكتب وما يعرفون معناها، أو
يكونوا يعلموها وما يحبون ينزلوها، الله أعلم. طيب، قبل ما أبلش كذلك لازم لحظة. بسم الله. حاء واو ألف حاء واو ذال باء طاد دال باء جيم زين هاء جيم زين حاء واو ألف حاء واو ذال باء طاد دال باء. هون يوجد 9 كواكب بالأفلاك. هون زحل اللي مفتاحه حرف الزين اهو، وبالنسبة للزهرة فهو مفتاحها وهو حرف الواو اهو اهو. وبالنسبة للمريخ اللي مفتاحه هو حرف الجيم اهو. يعني هذا مثل أعطيته للشيوخ وليس لطلاب العلم. يعني لما أعطيتك أنا متسع أو مخمس اللي فيه الأفلاك وفيه البروج، أتمنى تفهم قصدي. راح أقول بسم الله وبلاش في الدرس. راح نمشي على طريقة إخواني جرندع. راح نأخذ مثلا مثال أحمد، هذا مثال فقط. طيب، لازم نستخرج الجسد ونستخرج الروح ونستخرج النفس ونستخرج الدم والعقل. طيب، لدينا الجسد 1 2 3 4 أهو. وبالنسبة للروح وهو حساب أحمد وهو 53. هذا مثل. بالنسبة للنفس وهو مركب لفظي للاسم ألف وحاء، حاء بالهمزة وليس حاء حاء. لا تتبع، الله يرضى عليكم، الله يرضى عليكم، لا تتبع الكتب. العلم يؤخذ من أفواه الرجال وليس من الكتب، والعلم في الرأس وليس في الكراس. حاء بالهمزة. ولدينا ميم ولدينا دال. هذا الروح. لو حسبنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. الحين استخرجنا الجسد والروح والنفس. يبقى لنا الدم. الدم هو مركب العددي للاسم الألف ب1 30 و8 و40. لحظة خطأ هون. لدينا الألف الدم 1 والحاء 8 والميم 40 والدال 4. تمام. نحسب الحروف 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. الحين استخرجنا الدم. ايش باقي لنا؟ يتبقى لنا العقل. العقل وهو مركب العددي للنفس لهذه الجملة، وهي لدينا الألف 1 واللام ب30 والفاء 8 والفاء 80 الحاء 8 الألف
ألف واحد واحد 40 الميم الياء 10 الميم 40 4 الدال واحد واحد. تمام. نحسب الحروف: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 40 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 61. الحين استخرجنا الجسد والروح والنفس والدم والعقل. الجسد 4 والروح 53 والنفس 12 والدم 21 والعقل 61. تمام. راح نأخذ مخمس كما قلت بالطريقة الأولى. راح نمشي ب أب جدين أو زحين طيب إكلين من نساعين فصقين وشتث خدين. نأخذ المخمس اللي راح نشتغل به. بسم الله. يعني أنا أعطيت مثل في أحمد. لدينا الجسم الجسد والروح والنفس والدم والعقل. لدينا الجسد ب4 والروح ب53 والنفس 12 والدم 21 والعقل 61. كما قلت لكم يا إخواني في الطريقة الأولى، وهي تدخل في المخمس بسر التدخل، فيكون للروح 5 بيوت، وكذلك الجسد 5 بيوت، والنفس 5 بيوت، والدم 5 بيوت، والعقل 5 بيوت. كيف راح نسويها؟ طيب الجسد هون يعطينا زائد 1، يعني راح تصير عندي هون الجسد 4، راح تصير عندي 5. ويعطينا الجسد هون زائد 1، راح تعطيني 6. والجسد راح يعطيني هون زائد 1، يعطيني 7. والجسد هون زائد 1، يعني راح يعطيني 8. الحين تخلصنا من الجسد. بعطيك الطريقة الأولى. الحين راح نمشي للروح. الروح راح يكون عندي هون ناقص 1، يعني راح تصير عندي 52. واضح؟ وراح يعطيني ناقص 1 هون. الروح يعطيني 51.
وراح يعطيني الروح هون ناقص 1، راح تعطيني 50. وراح يعطيني الروح هون يعطيني ناقص 1 وهي 49. تخلصنا الحين من الروح، نتنقل إلى النفس. النفس راح يكون هون ناقص 1 وهي 11. والنفس يعطيني هون ناقص 1 يعطيني 10. وراح يعطيني أيضا النفس هون ناقص 1 يعطيني 9. ويعطيني النفس هون ناقص 1 يعطيني 8. واضح؟ الحين استخرجنا النفس، يتبقى لنا الذم والعقل. الذم يعطيني زائد 1 هون 22. ويعطيني زائد 2 يعطيني هي 24. ويعطيني ناقص 1 هون 23. ويعطيني زائد 1 هون تصير عندي 24. خلصنا من الذم. الحين العقل. العقل راح يعطيني ناقص 1 هون 60. ويعطيني زائد 1 هون 61. ويعطيني زائد 1 هون 62. ويعطيني زائد 1 هون 63. هذا هو المخمس على طريقة جرندع ب مثلا استعمل هذا. مثلا شو راح يكون عندي؟ طالب مثلا راح يكون عندي الأشياء اللي راح الحين راح أشرح 360 شتمين اللي قلتها في أول الدرس. الأشياء واسم الله مع جبرائيل مع طالب ومطلوب مع الآية. مثلا بدي آية الألفة والمحبة مثلا.